قال الحبيب النبي محمد صلى الله عليه وسلم: الديوث من يرى على أهل بيته القبح ويرضى به. شايف زوجته ماشية في الشارع متبرجة، لابسة الملابس الضيقة، وضع البرفان، ماشية شعرها عريان، أو بنته كذلك لابسة الضيق، لابسة الملابس الضيقة التي تصف مفاتن المرأة، ويرضى بهذا الأمر، راضي سعيد. هذا هو الديوث الذي يرى على أهل بيته القبح ويرضى به. ابتلينا في هذا الزمان بنساء عاريات، لا، كاسيات، هم لابسين ولكن عاريات. تعرف ان سيدنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم اخبرنا بهذا الصنف. النبي بيحدث عن اشياء هو ما شافهاش. صنفان من اهل النار لم ارهما بعد. بيحدث عن عصر لسه جاي. رجال معهم سياط كأذناب البقر يضربون بها الناس، اسمع، ونساء كاسيات عاريات مائلات مميلات رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها. يا الله، رجال معهم سياط. قال أهل العلم رجال أهل الظلم أو أعوان الظلمة اللي بيعذبوا الناس بالسياط. الصنف الآخر بقى نساء كاسيات، هم لابسين ولكن عاريات. يعني ايه؟ اللبس الضيق. شفت المرأة او البنت خارجة الشارع لابسة بنطلون ضيق، لابسة بلوزة ضيقة، او لابسة عباية او جلباب ضيق، كل مفاتنها ظاهرة. هو ده الصنف اللي النبي بشر عنه. ونساء كاسيات عاريات. او ممكن تكون ماشيه لبسها عريان، بنطلون المقطع، البلوزه قصيره. انزل المصايف. لسه كنت جالس من قيمه كام يوم مع احد الاصدقاء، ظاهر عليه كده ان جسمه مسود. قلت له: انت كنت بتصيف ولا ايه؟ وضع وجهه كده في الارض، قال لي: ايوه، ويا ريتني ما كنت صيفت. ليه؟ قال: انا رحت مكان مش هقول لك على اسمه، الشط كله عرايا، بكيني وغديني ولاقيني، المناطق اللي هي بتاعت الناس اللي هيهاي.